بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي طلبة وطالبات ميدل 3 مدارس اللغات، أهلا وسهلا بكم مع أول جزء من فاينل ريفيجن إن شاء الله في الألجبرا، وهنتابع مع بعض الفيديوهات الخاصة بالفاينل ريفيجن بإذن الله لغاية ما نخلص منهجنا، ونتمنى لكم التوفيق بإذن الله. تعالى كده نشوف أول سؤال عندنا بيتكلم عن إيه. السؤال الأول في الامتحان بيبقى choose the correct answer. هنعدي كده على المسائل بتاعة choose the correct answer في المنهج كله بالكامل بإذن الله من خلال الفيديوهات اللي احنا هنشوفها ونتابعها مع بعض. نمبر 1 بيقول لي ايه؟ if A and B are two sets then the set of the ordered pair x and y such that x belongs to A and y belongs to B. هنا مدين ordered pair، الفيرست element فيها موجودة في ال A، موجود في ال A، والسكند element موجود في ال B. ده expresses ايه؟ بيعبر عن ايه؟ او بمعنى ايه؟ هل هو n of A times B، يعني معناها the number of elements of the Cartesian product of A and B، ولا A ولا A times B، ولا N of B times A، ولا B times E. طبعا احنا اتفقنا قلنا the set of ordered pair ده معناه Cartesian product. طيب مين بقى الكارتيزيان برودكت هنا؟ يا اما ال B يا اما ال D. طيب هاخد انهي واحد منهم؟ والله حسب الترتيب بتاع المسألة. لو قال لي هنا ال X and Y ده ordered pair X and Y، وال X belongs to A، بمعنى كده ان ال A هي اللي جت الأول، وبعدين ال Y belongs to B، يعني ال B هي السكند set. يبقى هناخد انهي إجابة؟ هناخد الإجابة اللي هي بتقول the Cartesian product of A and B. يبقى هناخد الإجابة نمبر إيه؟ نمبر B. طيب تعال نشوف نمبر 2. if the ordered pair 3 and 5 belongs to the set of 3 and X 3 and 8 6 and 8 then X equal dots. هنا ال ordered pair 3 and 5، ال ordered pair 3 and 5 طيب belongs to the set of the ordered pair 3x 3 8 and 6 and 8. طيب اول ordered pair عندنا بيقول لي 3 and x، وهنا قال لي ان 3 and 5 belongs to 3 and x. طبعا واضح جدا ان ال ordered pair هنا السكند projection اللي هو ال 5، يبقى هنا الاكس هتكون كام؟ الاكس هتكون 5. ده بمنتهى البساطه والسهوله. نمبر 3 if x equals 2 y equals 1 and 3 then n of x by y equals dots. the number of elements of the Cartesian product of x and y. the number of elements بجيبه ازاي بقى؟ احنا عندنا رول بتقول ايه؟ ان the number of x by y هتبقى equals the number of x times the number of y. طيب ال number of x عندنا هنا كام؟ how many elements of x؟ ال x فيها 1 element times ال y كمان فيها 2 elements، يبقى 1 times 2 equals كام؟ equals 2، وبالتالي هنختار الإجابة عندنا نمبر ايه؟ نمبر 2. طيب نمبر 4 if x equals 2 3 and 4 then n of x2. على فكرة ما اسمهاش x باور 2، اسمها n of x ايه؟ x2. هنا كأن في عندي 2 elements 2 sets، هنا كأن في عندي 2 sets، واحدة منهم x اللي هي equals ايه؟ اللي هي equals 2 3 and 4، وفي set تانية برضو زيها بالظبط اسمها x اللي هي عبارة عن ايه؟ عبارة عن 2 3 and 4 برضو. طيب the number of elements هنا 3 و the number of elements هنا 3، يبقى the number of x2 عبارة عن ايه؟ يا اما هقول 3 times 3 او هقول 3 power 2. 3 power 2 equals كام؟ equals 9. طيب نشوف اللي بعدها. number 5 if x by y equals 1 2 1 3 1 4 then n of x plus n of y2 equals dots. عشان اجيب n of x لازم اشوف الاكس اصلا، اطلع الاكس من هنا. ده طبعا كارتيزيان برودكت، فلازم نفصل الاكس عن الواي. هنشوف كده الاكس عندنا equals كام. انا عايز اجيب الاكس لوحدها، يبقى الاكس equals انا عندي الفيرست بروجيكشن هنا 1 وهنا 1 وهنا 1. طبعا السيتس ما فيهاش ريبيتنج للاليمنتس، وبالتالي هناخد الاكس equals كام؟ equals 1 بس. طيب تعال نشوف الواي. الواي equals ايه بقى؟ equals 2. الواي هي السكند بروجيكشن اللي هي 2 و 3 and 4، يبقى 2 3 and 4.
طيب هو هنا عايز ايه بقى؟ عايز n of x plus n of y2. n of x equals كام؟ equals 1. n of x equals 1 plus n of y2. n of y2 الواي فيها 3 elements، يبقى n of y2 عبارة عن 3 power 2. 3 power 2 equals كام؟ equals 9، وبالتالي الإجابة عندنا هتبقى 1 plus 9 equals كام؟ equals 10. هنختار الإجابة نمبر دي اللي هي إيه؟ اللي هي 10. نمبر 6. If x equals 1 then x2 equals dots. x2 بقى هنا خد بالك ده مش the number of elements، ده كده الكارتيزيان برودكت. x2 معناها إيه؟ معناها x by x. معناها x by x. طب هقول x2 عبارة عن إيه؟ the set of ordered pairs. طيب كأن بالظبط في عندي two sets، واحدة منهم اسمها x اللي هي دي، وفي واحدة تانية زيها بالظبط اللي هي برضو إيه؟ equals 1. طب أنا عايز أجيب هنا x by x، يبقى أقول إيه؟ 1 the ordered pair 1 and 1، يبقى دي عبارة عن the set of the ordered pairs 1 and 1. نقفل البراكت بتاع ال ordered pair وبعدين the place of the set. يبقى هنا الإجابة عندي هتبقى إيه؟ the set of 1 and 1 اللي هي الإجابة نمبر C. يبقى ادي الإجابة عندنا نمبر إيه؟ نمبر C. طيب تعالوا نشوف المسألة اللي بعدها نمبر 7. if x and 8 equals 2 and x plus y then y equal dots. أنا عندي هنا two ordered pairs are equal. في ال equality of two ordered pairs بنعمل إيه؟ بناخد ال first element ال first projection equal the first projection and the second projection equal the second projection. بمعنى صح كده الأول equal الأول والتاني equal التاني. الموضوع في منتهى البساطة. يبقى أنا عندي هنا ال first projection x وال first projection الناحية التانية 2، وبالتالي هتبقى ال x equals كام؟ ال x equals 2. طيب نشوف كده الجزء الثاني. x plus y equals كام؟ equals 8. x plus y اللي هو second projection هنا equals second projection هنا، يبقى x plus y equals 8. هنكتبها x plus y equals 8. طب واحنا كنا جايبين x بكام؟ الاكس كانت ب 2، يبقى عندي هنا 2 plus y equals 8. طيب وبالتالي انا عايز اجيب الواي، يبقى هعمل ايه؟ by moving 2 to the right hand side، وبالتالي هيبقى عندي هنا الواي equals كام بقى؟ هيبقى equals 8 minus 2 هيديني كام؟ هيديني 6. وبالتالي بقت الواي equals 6، والإجابة عندنا واضحة في منتهى السهولة. Number 8. If 2 power x and 27 equals 32 and y power 3 then x over y equal dots. عشان أجيب x over y لازم أجيب الx لوحدها والy لوحدها. تعال نشوف كده هنجيب الكلام ده إزاي. برضه نفس القصة اللي فوق اللي كانت عندنا في نمبر 7. أنا عندي two ordered pairs are equal. معنى كده إن ال first projection هنا equals first projection، وبالتالي هيبقى عندي 2 power x equals 32. طيب أنا عايز أجيب ال x هنا equals كام؟ ممكن أستخدم الكالكوليتر طبعا على طول أشوف ال 2 power كام يديني 32. طبعا لو جربنا 2 power 2 2 power 3 2 power 4 2 power 5 هلاقي إن 2 power 5 equals 32، وبالتالي بقت ال x equals كام؟ equals 5. ادي اول اجابه عندنا اللي هي الاكس ايكوال 5. تعالوا نشوف موضوع الواي. طيب انا عندي y باور 3 ايكوالز 27. y باور 3 ايكوالز 27، واحنا في ميدل 2 كنا خدنا حاجه اسمها ذا كيوب روت. طيب هناخد الكيوب روت فور بوث او اوف بوث سايدز. هناخد كده الكيوب روت للتو سايدز عندنا by taking the cube root، وبالتالي الكيوب روت للواي باور 3 اللي هي كام؟ اللي هي y، وبعدين الكيوب روت ل 27 اهو كيوب روت اوف 27 هيديني كام بالكالكوليتر؟ هيديني كام؟ هيديني 3. يعني الواي بقت كام؟ الواي بقت ب 3 والاكس بقت ب 5. طب هو كان عايز اكس اوفر واي، اكس اوفر واي الاكس ب 5 والواي ب 3 هتبقى 5 اوفر 3. هنختار عندنا الاجابه اللي هي 5 اوفر 3 اللي هي نمبر كام؟ نمبر بي. نمبر 9. نمبر 9. if the point x and 7 lies on y axis. مفتاح حل المسألة عندنا هنا في الجملة دي. البوينت lies on y axis then 5x plus 1 equals dots. عشان اجيب 5x plus 1 equals dots لازم اشوف الاكس اصلا equal كام، وهو مديني مديني الجملة دي عشان اشوف الاكس equal كام. اي بوينت عندنا lies on y axis يبقى الاكس كوردينيت بتاعتها equal 0. تاني اي بوينت lies on y axis يبقى الاكس كوردينيت equals كام؟ equals 0. والعكس طبعا لو البوينت lies on x axis يبقى الواي كوردينيت بتاعتها هي اللي بايه؟ هي اللي بزيرو. فطبعا عندنا هنا ايه؟ بيقول لي since ان البوينت lies on y axis
therefore the x coordinate equals 0. يعني هنا الاكس بكام؟ الاكس ب0. طيب تعالى بقى نعمل substitution هنا. مش الاكس ب0؟ يبقى 5x plus 1 عبارة عن 5 times 0 plus 1. 5 times 0 equals 0. 0 plus 1 equals كام؟ 1. وبالتالي هنختار الإجابة على طول نمبر كام؟ نمبر B. نمبر 10. If x plus 1 and x minus 3 lies on the x-axis. ادي مفتاح حل مسألتنا اهو. lies on x-axis ده معناه ايه؟ اسمع بقى الناس بتقول معناه ايه ان البوينت lies on the x-axis؟ معناها ان y coordinate equals 0. y coordinate equals 0. y هنا بكام؟ x minus 3. يبقى انا عندي x minus 3 equals 0. ده معناه ان x equals كام؟ by moving negative 3 to the right hand side هتبقى x equal كام؟ x equal 3. طيب ادي x ب 3 وهو كان عايز مين هنا؟ ده ببساطه جدا كان عايز x بس، يعني مفيش substitution ولا حاجه، وبالتالي نختار x equal كام؟ equals 3. Number 11. If the point 5 and b minus 7 located on the x-axis نفس القصة lies on x-axis هي located on x-axis. ده مفتاح الحل اهو. located on x-axis معناها its y coordinate equals 0. مين هنا ال y coordinate؟ b minus 7 لأن ال 5 دي في الx يبقى دي x ودي y. يعني معنى كده إن b minus 7 equals 0 by moving negative 7 to the right hand side. ده معناه إن ال b هتبقى equals كام؟ equals 7. هو كان عايز ايه في المسألة؟ كان عايز البي، يبقى البي equals 7 على طول. هنختار الإجابة نمبر C. طيب نشوف اللي بعدها. نمبر 12. If x belongs to R negative. ناخد بالنا عشان ممكن محدش ياخد باله من النيجاتيف دي يفتكر x belongs to R. x belongs to R negative. Then the point negative x and the cube root of x lies in the dot quadrant. طيب تعال نشوف الأول. لو احنا قسمنا كده الكوادرانتس بتاعتنا اي اوردرد بير هنا هيبقى عباره عن ايه؟ الاكس هنا بوزيتيف والواي بوزيتيف، وبالتالي الاوردرد بير اللي موجوده في الفيرست كوادرانت هتبقى بوزيتيف اند بوزيتيف. طيب تعالى هنا ده الجزء ده نيجاتيف، الاكس نيجاتيف والواي هنا نيجاتيف، وبالتالي في الثيرد كوادرانت اي بوينت هتبقى عباره عن اي بوينت موجوده في الثيرد كوادرانت هتبقى نيجاتيف اند نيجاتيف. طيب تعال نشوف السكند كوادرانت. في السكند كوادرانت عندنا اللي هنا الاكس نيجاتيف والواي بوزيتيف، وبالتالي يبقى في السكند كوادرانت هيبقى عندي نيجاتيف اند بوزيتيف. تعالوا نشوف نمبر 4. في الفورث كوادرانت الاكس بوزيتيف والواي نيجاتيف، وبالتالي يبقى عندي هنا ايه؟ بوزيتيف اند نيجاتيف، وبالتالي نراجعهم تاني مع بعض. في الفيرست بوزيتيف بوزيتيف، في الثيرد عكسها على طول نيجاتيف نيجاتيف، اخر حاجه وصلنا فيها نيجاتيف، يبقى هبدا تاني فوق في السكند كوادرانت نيجاتيف بوزيتيف، واخر حاجه وصلت لها بوزيتيف هبدا بيها هنا تبقى بوزيتيف نيجاتيف. طيب تعال نشوف بقى هنا لما يقول لي ان الاكس بيلونجز تو ار نيجاتيف، معنى كده الاكس دي نيجاتيف، الاكس دي نمبر تكون نيجاتيف. طب نيجاتيف نيجاتيف تبقى بوزيتيف، وبالتالي الاوردر بير عندي هنا خد بالك من الساينز بقى، نيجاتيف نيجاتيف هتبقى بوزيتيف. طب ليه انا قلت نيجاتيف نيجاتيف؟ ما هو قال لي الاكس بيلونجز تو ار نيجاتيف، يعني النمبر ده لازم يكون نيجاتيف، فيبقى نيجاتيف نيجاتيف يديني بوزيتيف. تعالى هنا the cube root of x، الاكس هنا نيجاتيف، the cube root of negative equals negative. زي ايه مثلا؟ لو قلت the cube root of negative 8 هيديني negative 2، the cube root of negative 1 هيديني negative 1، وبالتالي بقى هنا عندي the cube root of negative equals negative. اصبح الاوردر بين عندي هنا positive and negative، positive and negative. ده موجود في انهي كوادرنت البوزيتيف اند نيجاتيف؟ موجود هنا في الفورث كوادرنت، وبالتالي نختار الاجابه بتاعتنا ايه؟ فورث كوادرنت. صعب الكلام؟ تعال نشوف الاسئله اللي بعدها. نمبر 13. if the function f such that الاكس الفانكشن دي الدومين بتاعها x والكودومين y then the range of the function f is a subset of dots. دايما يا شباب الرينج بيبقى سبسيت من الكودومين، دايما الرينج بيبقى سبسيت منين؟ من الكودومين. ده طبعا اجابه يعني قولا واحدا على طول، الرينج بيبقى سبسيت of the codomain. مين الكودومين هنا؟ الدومين عندنا كان x والكودومين كان ايه؟ كان y، وبالتالي الاجابه عندنا لازم هنختارها ايه؟ هنختارها نمبر دي اللي هي الواي. يبقى دايما الرينج بيبقى ايه؟
subset من الكودومين. Number 14 if B is smaller than 3 ال B هنا smaller than 3 number يكون أصغر من ال 3 زي 2 زي ال 1 زي ال 0 and so on. Then the point 5 and B minus 3 lies in the dots quadrant. تعال نشوف كده لو احنا خدنا ال B number smaller than 3 ده هيديني ايه؟ أولا ال 5 دي positive يبقى دي ما فيهاش مشاكل خالص، عندنا دي positive. طيب تعالى لل B minus 3 بقى، احنا اتفقنا ال B is smaller than 3 يعني ال B ده نمبر يكون أصغر من 3 وليكن 2 مثلا. لو أنا حطيت ال X هنا ال B هنا 2 minus 3 يديني كام؟ نيجاتيف 1. طب لو حطيتها 1 minus 3 هيديني نيجاتيف 2. طب لو حطيتها 0 minus 3 هيديني نيجاتيف 3. إذا دايما لما أحط هنا النمبر يكون smaller than B لازم ده يطلع عندي نيجاتيف، لازم هيطلع عندي إيه؟ يكون نيجاتيف، وبالتالي الاوردرد بير هنا بقى عندي ايه؟ بوزيتيف اند نيجاتيف. احنا لسه مراجعينها في الصفحه اللي فاتت، كنا بنقول اهو في الفورث كوادرانت اسف في الفيرست كوادرانت هيبقى عندي بوزيتيف، في الثيرد كوادرانت نيجاتيف، في السكند كوادرانت نيجاتيف بوزيتيف، في الفورث كوادرانت بوزيتيف اند نيجاتيف. افتكر دي كويس، بوزيتيف اند نيجاتيف. نرجع تاني لمسألتنا. كانت هنا المسألة بتقول انا عندي هنا بوزيتيف اند نيجاتيف، يبقى ده موجود فين؟ موجود في الفورث كوادرانت. صعب الكلام؟ نشوف نمبر 15. The set of images of elements of the domain of the function is called dots. على طول the set of images. في بعض الحاجات كده ثابته يا شباب في الماس ما عندناش فيها خيارين، هو على طول طالما بيقول لي the set of images طبعا دي هتبقى عباره عن ايه؟ عباره عن الرينج. the set of images هتبقى الايه؟ هتبقى الرينج. بيبقى عندنا هنا الدومين لو فاكرين الارو دايجرام، وادي هنا الكودومين، في عندي هنا some elements وهنا في some elements. لما بنعمل اروز من هنا لهنا الايمجز دي هي دي الرينج، يبقى البوينت اللي موجوده هنا والبوينت اللي موجوده هنا مكان السهم هتبقى هي دي الايه؟ هي دي الرينج. وبالتالي يبقى the set of images of the elements of the domain of the function is called the range. Number 16. If the relation R equals 4 and 3, 1 and 3, 2 and 5, then R represent a function when its range is dots. أنا عايز هنا الرينج. الرينج أنا قلت عبارة عن إيه؟ عبارة عن the set of images. The set of images. الإيمج بتاعت ال 4 طلعت 3، الإيمج بتاعت ال 1 بقت 3، الإيمج بتاعت ال 2 بقت 5. وبالتالي الرينج هنا هيبقى عندنا إيه؟ هيبقى عندنا كل الإيليمنتس اللي موجودة فين؟ اللي في السكند بروجيكشنز. يبقى عندي هنا هاخد ايه؟ هاخد ال 3 وهنا هاخد ال 3 وهنا هاخد ال 5. ولكن احنا عندنا قاعده مهمه جدا في كتابه السيتس، مفيش تكرار، يعني there is no repeating. وبالتالي هناخد مين بقى؟ هناخد ال 3 مع مين؟ مع ال 5. وبالتالي الاجابه هتبقى 3 and 5 بس، مش هاخد 3 5. مفيش حاجه اسمها طبعا 3 and 5، مفيش تكرار اساسا، وبالتالي بناخد مين؟ 3 and 5. Number 17. If x equals 1, 3 and 5 such that f دي function from x to r، يبقى الدومين بتاعها x والكودومين r، and f of x equal 2x plus 1، then the set of images يبقى أنا عايز الرينج هنا، عايز الرينج. the set of images of the elements of the domain of the function f is dots. طب أجيب الرينج هنا إزاي؟ أنا ما عنديش هنا يعني ما عنديش الست x موجودة اللي هي 1 3 5 ومديني function، مديني base of the function. البيز اوف ذا فانكشن دي او الرول بتاعت الفانكشن دي هي دي اللي انا هعوض فيها. هعوض عن اكس مره ب1 اجيب الايمج بتاعتها تطلع كام، اشوف ال3 اعوض عن الاكس ب3 واشوف الايمج هتطلع كام، واعوض عن الاكس ايكوال 5 واشوف الاكس هتطلع ايه، هتطلع كام. يعني ممكن ببساطه شديده جدا اقول f of 1 equals واعوض عن اكس هنا ب1، 2 times 1 equals 2 plus 1 equals كام؟ equals 3. يبقى دي الايمج بتاعت ال1 طلعت 3. طيب f of 3 انا هجيب الايمج بتاعت 3، 2 times 3 equals 6 plus 1 يديني كام؟ يديني 7. طيب هجيب الايمج بتاعت ال 5، f of 5 equals هعوض عن x equal 5، 2 times 5 10 plus 1 يديني كام؟ يديني 11. يبقى احنا جبنا دلوقتي ايه؟ السيتس اللي جبنا الايمجز اللي عندنا كانت 3 و7 and 11. هل عندنا اجابه بالكلام ده؟ 3 و7 and ايه؟ and 11. موجوده 3 7 and 11.
اهي موجوده طبعا نمبر دي. طب واحد يقول لي لا ده انت جبتها 3 7 11 ودي 3 11 7. ما احنا الترتيب مش مهم في السيتس، ما عندناش مشكله ان احنا نرتب باي شكل زي ما احنا عايزين. هقولها 3 7 11 11 7 3 7 11 3، مش هتفرق معانا في اي حاجه خالص. المهم ان ال 3 elements موجودين. نمبر 18. Which of the following Cartesian diagrams represents a function from x to y؟ انهي شكل من دول هيعبر عن او هيمثل الفانكشن من x ل y؟ في شرط مهم جدا جدا في الكارتيزيان دياجرام عشان احكم اذا كان الفانكشن الدياجرام ده بيمثل فانكشن ولا لا. لازم يكون each vertical line has one point. each vertical line has one point. تعالى كده ناخد رسمه. عندي هنا في نمبر 1 مفيش غير 1 بوينت بس في الفيرتيكال لاين بتاع ال1. طيب الفيرتيكال لاين بتاع ال2 عندنا 1 بوينت. فيرتيكال لاين اوف 3 عندنا هنا في بوينت وهنا في بوينت. ده يبقى هنا في واحده، هنا في واحده، وهنا في واحده. طب ده كده اخلي بالشرط، يبقى ده طبعا مش هينفع. تعال نشوف الشكل الثاني. نمبر 1 في عندنا 2 بوينتس في فيرتيكال لاين اوف 1. خلاص ما كملش يبقى غلط. طيب نمبر سي، ال1 has 1 point, the vertical line of 2 has 1 point, the vertical line of 3 has 1 point, the vertical line of 4 has 1 point, and the vertical line of 5 has 1 point. وبالتالي الإجابة الصحيحة عندنا هتكون نمبر كام؟ نمبر سي. طب تعال نشوف برضه نمبر دي عشان نشوف إيه الخطأ اللي فيها. نمبر 1 عندنا فيها أو ال vertical line of 1 عندنا 1 point, the vertical line of 2 has 2 points. أدي أول مشكلة عندنا. The vertical line of 3 has 1 point. Number 4 1 point. 5 1 point. مفيش مشاكل خالص غير عند 2، يبقى دي طبعا برضو مش هتنفع، وبالتالي يبقى الإجابة الصحيحة تكون نمبر كام؟ نمبر 3. نشوف المسألة اللي بعدها. If x equals 1 and 2 then the arrow diagram represents a function on x is dots. أنهي arrow diagram من دول is a function؟ طب عشان يكون function لازم أعمل إيه؟ قال إن each element of x has one arrow. has one. يخرج منه one arrow بس، يخرج منه سهم واحد بس. تعال نشوف كده كل شكل عندنا. ال1 خرج منها سهم واحد بس رايح لل1. لا ده في سهم تاني خرج من ال1 برضه، يبقى ال1 خرج منها سهم وال1 خرج منها كمان سهم. ده رايح ل1 وده رايح ل2، يبقى ال1 ليها كام سهم هنا؟ عندها 2 arrows. يبقى الكلام ده مش مظبوط، ما ينفعش دي تمثل فانكشن. طيب نمبر 2 ال1 ما خرجش منها ارو، ده ال2 خرج منها 2 اروز، واحد رايح لل1 وواحد رايح لل2 نفسها، وبالتالي ال1 hasn't any arrow لكن ال2 has 2 arrows. طبعا الكلام ده مش مظبوط. امال ايه الشرط الصحيح؟ لازم each element of x has 1 arrow. طيب ال1 هنا خرج منها 1 arrow لل2 لكن ال2 ما خرجش منها اي arrows خالص، وبالتالي يبقى الاجابه هنا برضو مش مظبوطه. تعال نشوف نمبر 4. اكيد طبعا هي دي الاجابه، بس نشوف ليه. ال1 has 1 arrow اهو، في 1 arrow خارج من ال1 رايح لل1، وكمان ال2 خرج منها 1 arrow رايح لمين؟ رايح لل1. يبقى ال1 has 1 arrow and 2 has 1 arrow، وبالتالي هي دي الايه؟ هي دي الفانكشن. نمبر 20. if f of x equals 7. النوع ده من الفانكشنز بنسميه constant function. constant ليه؟ لأن الفاليو بتاعت ال7 دي مش هتتغير مهما غيرنا من الفاليوز بتاعت الاكس. يعني لما اقول f of 1 f of 1 هيديني 7، f of 0 هيديني 7، f of negative 3 برضه هيديني 7. عشان كده سميناها constant، مش هتتغير ابدا، هتفضل ثابته على طول. طب هنا في المساله بيقول لي f of negative 3 f of negative 3 يعني replace x with negative 3. ده هلا اثر على 7، يعني لما اشيل x واحط مكانها negative 3 هنعوض عن x equal negative 3 بالمعنى اصح. طب هو في x هنا اصلا؟ مفيش، يعني هتفضل ال 7 زي ايه؟ زي ما هي. يبقى f of negative 3 equals كام برضو؟ equals 7 لأنها constant function. تعال نشوف number 21. if f of x equals 5 is represented by a straight line parallel to x axis. الconstant function على طول بنرسمها ب straight line parallel to x axis. Then the line passes through the point اللي هو represents the function f of x equal 5. ال f of x دي هنا كأنها y، كأنها ايه؟ كأنها y. y equals 5. فين ال y equals 5؟ سين ال 5 هنا مثلا، وبالتالي هرسم straight line parallel to x axis. يبقى بيقول لي هنا ال straight line ده passes through the point dots. البوينت دي اسمها ايه؟
لو دي 5، لو الواي هنا equals 5 يبقى البوينت دي كام؟ طالما من شويه كنا بنتكلم بنقول ايه؟ ان any point lies on y axis يبقى its x coordinate equals كام؟ البوينت هنا lies on y axis، معنى كده ان الاكس coordinate بتاعتها equals كام؟ equals 0. الاكس coordinate equals 0. طب والواي بكام؟ الواي ب 5، وبالتالي بقت البوينت عندنا 0 and 5. يبقى اللاين ده passes through the point 0 and 5. 0 and 5. تاني الاف اوف اكس هي كانها الايه؟ كانها الواي. الستريت لاين هنا parallel to x axis يبقى cuts y axis at this point. هيقطع الواي اكسس في البوينت دي. طب البوينت دي عندها هنا في الواي equals 5. طب وده موجود اصلا البوينت دي lies on y axis، معناها الاكس بتاعتها بايه؟ بزيرو، يبقى البوينت عندنا هتبقى 0 and 5. تعالى كده نشوف المسألة اللي بعدها number 22. The function f where f of x equal negative 2x is represented graphically by a straight line passing through the point dots. طيب f of x equal negative 2 and negative 2x. احنا اتفقنا قلنا ال f of x دي كأنها ايه؟ كأنها y. ال f of x دي كأنها y. طيب الاوردر بير الاولاني هنا عندي negative 2 and 0. النيجاتيف 2 يعني x، والزيرو دي اللي هي مين؟ اللي هي الواي. هل لو انا عوضت عن x بنيجاتيف 2 الواي هتطلع 0؟ تعال نشوف هنا اعوض عن x بنيجاتيف ايه؟ بنيجاتيف 2. نيجاتيف 2 تايمز نيجاتيف 2 هيديني بوزيتيف 4. هل الواي هنا بوزيتيف 4؟ لا، يبقى طبعا ده مش مظبوط. تعال نشوف الاوردر بير التاني. الاكس هنا بزيرو، الاكس حطها بزيرو، يبقى نيجاتيف 2 تايمز 0 المفروض الناتج يديني 0. هل ده 0؟ لا طبعا، وبالتالي الكلام ده مش مظبوط. نشوف اللي بعدها. حط الاكس بزيرو، نيجاتيف 2 تايمز 0 ايكوالز 0. طلع الواي بزيرو، الواي بزيرو، يبقى هي دي البوينت الصحيحه اللي هي هتبقى 0 and 0. بنسميها يا شباب the origin point، بنسميها the origin point اللي هي the point 0 and 0. Number 23. If the ordered pair 2 and negative 6 belongs to f such that f of x equal kx plus 8 then k equals dots. طالما بيقول لي ان الاوردر بير دي belongs to f معنى كده نقدر اعوض عن الاكس ب 2، الاكس ب 2 والواي بنيجاتيف 6 هنا في الفانكشن دي. طب هي الفانكشن دي فيها واي اصلا؟ مين يفكرني بقى؟ هي فيها واي، هي فيها اكس. تمام. فين الواي دي؟ ما هي الواي دي هي اف اوف اكس. يبقى كأني بقول ايه؟ ان الواي equals kx plus 8. تعال نعوض بقى عن الاكس ب 2 وعن الواي بنيجاتيف 6. الواي بكام؟ بنيجاتيف 6 اهي، نيجاتيف 6 equals k times x. الاكس بكام هنا؟ ب 2، فk times 2 بقت 2k plus 8. طب عايز اتخلص من ال 8 دي عشان اجيب الكي، هبقى اودي ال 8 دي to the left hand side بالنيجاتيف، وبالتالي بقت 2k equals negative 6 negative 8 او minus 8، negative 6 minus 8 يعني 2k equals negative 14. طب انا عايز الكي بس، وبالتالي هعمل divided by كام؟ divided by 2. يبقى الكي في الحالة دي equals negative 14 divided by 2، يبقى هيديني كام؟ هيديني negative 7. الإجابة موجودة فعلا، number C equals كام؟ negative 7. نشوف اللي بعدها. If f of x equals 2x plus b and f of 5 equals 11. من المسائل الجميلة جدا والمشهورة جدا في الامتحانات وسهلة جدا جدا ان احنا نحلها، ما فيهاش أي مشكلة خالص. f of x equals 2x plus b and f of 5 equals 11. دي معلومة هو مداني في المسألة، f of x equals 11. طيب f of 5 ده معناه ايه؟ معناه ان هشيل الاكس دي واحط مكانها 5. هنشيل الاكس واحط مكانها كام؟ 5. يبقى انا كل اكس تقابلني هشيلها واحط مكانها 5، فبقت 2 times 5 2 times 5 plus b. الكلام ده equals كام؟ هو f of 5 دي equals كام في المسألة؟ equals 11. تاني يبقى انا قلت ايه؟ f of 5 equals 2 times 5 plus b. f of 5 equals 2 times 5 plus b، والكلام ده equals 11 لأن دي معلومة موجودة في المسألة. طيب تعال نعوض بقى. طيب تعال نبسط بقى الكلام ده. 2 times 5 يديني كام؟ يديني 10، فبقت 10 plus b equals 11. يبقى البي في الحالة دي equals كام؟ equals 11 minus 10.
11 minus 10 يبقى هيديني كام؟ هيديني 1. يبقى نختار الإجابة نمبر سي. تعال نشوف نمبر 25. If the point 2 and a minus 1 lies on the straight line represented to the function f such that f of x equals 4x minus 5, then a equals dots. طالما قال لي ان الاوردر بير ده lies on the straight line represented the function دي ومديني الفانكشن اهي، معنى كده على طول ان الاوردر بير ده هيبقى عباره عن ايه؟ عباره عن x and ايه؟ and y. طب انا ما عنديش y في المساله، ما انت لسه فاكرين من شويه ان الواي دي هي ايه؟ f of x. يبقى ممكن اقول ان الواي equals 4x minus 5. 4x minus ايه؟ minus 5. طب الواي هنا بكام؟ الواي هنا ب a minus 1. يبقى انا ممكن اشيل الواي دي واحط مكانها ايه؟ a minus 1. الكلام ده equals 4x ادي 4 times الاكس بكام في المساله هنا؟ ب 2 minus 5. يبقى a minus 1 equals 4 times 2 يديني كام؟ يديني 8. 8 minus 5 يبقى a minus 1 هيديني 3. طيب by moving negative 1 to the right hand side يبقى ال a في الحالة دي هتبقى كام؟ هتبقى 3 plus 1 هيديني كام؟ هيديني 4. يبقى هنختار الإجابة عندنا نمبر A اللي هي ال 4. نشوف اللي بعده. If f of x equals n x power 2 plus 2n x power n minus 3, then the possible set of the values of n such that f is a function of the second degree. امتى الفانكشن دي تبقى of the second degree؟ لما يبقى the greatest power فيها يبقى 2. لما يبقى the greatest power is ايه؟ is 2. طيب انهي ست من دي هتبقى تنفع ان احنا ناخدها عشان تبقى الفانكشن قدامنا دي of the second degree؟ طيب تعال نشوف كده اول واحده. عندي هنا 2 and 3. مرة ممكن نعوض بال 2 نعوض بال 3. لو عوضنا بال 2 هيبقى ده 2x power 2 plus 2x power 2 minus 3. مفيش عندي فيها مشكلة خالص دي. اوكي تمام. ال 2 تخلي الكلام ده تخليها second degree of the second degree. تعال نشوف ال 3. لو انا لو عوضت عن ال 3 هنا هتبقى دي 2x power 3. اصبح دلوقتي the greatest power is 3. ما بقتش من السكند degree. يبقى مش هينفع ناخد الايه؟ ناخد ال 2 and 3. تعالى ناخد دي 1 and negative 1. لو احنا خدنا ال n هنا ب 1 هتبقى دي 1 1x power 2 اهو 1x power 2 يعني x power 2 طبعا، وبعدين plus 2x power n يعني 2x minus 3. دي من السكند ديجري ما فيهاش مشكله خالص. تعال نشوف نمبر نشوف النيجاتيف 1. لو عوضت هنا بنيجاتيف 1 هتبقى نيجاتيف 1 طبعا. نيجاتيف 1 times x power 2 يديني نيجاتيف x power 2 خلاص بلس. لو عوضت عن الاكس بنيجاتيف 1 هتبقى 2x power نيجاتيف 1 ماينس كام؟ ماينس 3. هل دي كده من السكند ديجري؟ خلي بالك ان دي بقت فيها x power 2 ودي 2x power نيجاتيف 1 نيجاتيف 1. الباور هنا بقى نيجاتيف طبعا مش هتبقى من السكند ديجري. طيب تعالوا نشوف نمبر سي. نعوض عن x ب 2 بقت 2x باور 2 بلس 2x باور 2 اهو بقت 2x باور 2 بلس 2x باور 2 ماينس 3. طبعا دي كانها 4x باور 2 ماينس 3 دي من السكند ديجري. تعال نشوف نمبر 1. ال1 هيطلع لي نفس الناتج ده يبقى برضه هتبقى x باور 2 بلس 2x ماينس 3. طب تعال نشوف الزيرو. لو انا حطيت هنا الاكس الان بزيرو الترم ده كده هيروح ودي هتبقى 2x باور 0. الله 2x باور 0 يعني بقت 1. 2x باور 0 يعني x باور 0 ب 1. ما بقاش في اصلا باور 2 اساسا وبالتالي اختل برضو الشرط انها تبقى ايه من السكند ديجري. تعال نشوف نمبر 2 1. هناخد الاكس ب 2 الان ب 2 هتبقى 2x باور 2 بلس 2x باور 2 ماينس 3. ما عنديش فيها مشكله خالص دي من السكند ديجري. طب نشوف ال1. ال1 هي نفس الناتج ده اللي هو x باور 2 بلس 2x ماينس 3 برضه دي من السكند ديجري. يبقى في الحالتين هتديني فانكشن من السكند ديجري. يبقى الاجابه الصحيحه هتكون نمبر كام؟ نمبر دي. تعال نشوف 27 كده بيقول لنا ايه.
The first proportion رحنا بقى للريشيو and proportion. مسائل برضو سهلة وجميلة جدا جدا بس محتاجة شوية تركيز. The first proportion of the quantities dots 21, 15, 35 is dots. The first proportion. والله هو طالما في proportion يبقى انا بعمل ايه؟ بقول first over second equal third over fourth. First over second equal third over fourth. الفيرست انا ما اعرفوش هسميه x over السكند اكيد هو 21 الكلام ده equals الثيرد اللي هو 15 طب والفورث اللي هو 35 وبالتالي بقت بمنتهى السهوله بعد كده اقدر اجيب الاكس دي ايكوال ايه؟ ادي الفراكشن بار. الاكس دي رايحه لمين هنا لو عملنا كروس مالتيبليكيشن؟ الاكس رايحه لل 35 يبقى 35 في الدينومينيتور وهاخد 21 تايمز 15 21 تايمز 15 نحسب الكلام ده بسيطة جدا جدا. يبقى أنا هقول أهو أدي الفراكشن بار 21 times 15 divided by 35 يطلع عندي الكلام ده equals كام؟ equals 9. يبقى الإجابة هتكون إيه؟ هتكون 9 وبالتالي نختار نمبر إيه؟ نمبر دي. تعال نشوف نمبر 28. The fourth proportional to the numbers 3, 6 and 8. مين اللي مش موجود؟ ده اللي مش موجود هو الفورث proportional يبقى هو ده الاكس. خلاص يبقى ده الفيرست والسكند والثيرد يبقى هو ده 3 over 6 equals 8 over ايه بقى؟ over x هو ده الفورث اللي مش موجود. وبالتالي بقت الاكس equals ايه؟ ادي الفراكشن بار اكس رايحه لمين؟ رايحه لل 3 يبقى ال 3 دي في الدينومينيتور وهقول هنا 6 times كام؟ 6 times 8. طبعا 6 times 8 equals 48. 48 divided by 3 equals كام؟ equals 16. يبقى هنختار الإجابة number C 16. Number 29. If A, X, B and 2X are proportional quantities then A over B equals dots. طبعا دول طالما الفور quantities دول طالما proportional يبقى هعمل ايه؟ هقول الفيرست over second equal الثيرد over fourth زي ما اتعودنا. كل مسائل البروبورشنال بهذا الشكل يبقى انا عندي ايه؟ الفيرست اللي هو A over الX equals الB over 2X. بس هو عايز مين هنا؟ عايز A over B. يعني أنا عايز في المسألة دي بالظبط كده أعمل إيه؟ آخد الانتيسيدنت over الانتيسيدنت. الكلام ده هيديني إيه؟ يبقى يديني consequent over consequent. يبقى لو أنا قلت ال A over ال B هيديني إيه؟ هيديني X over 2X by cancelling X وبالتالي يطلع عندي كام؟ النمبر فوق هيبقى 1 وتحت يبقى عندي كام؟ هيبقى عندي 2. يعني دي تعتبر ريشيو 1 to ايه؟ 1 to 2. يبقى نختار الإجابة عندنا نمبر بي اللي هي 1 to 2. تعال نشوف نمبر 30. If x over 5 equals y over 4 equals x plus y over k يبقى ال k equals dots. هو هنا عمل ايه؟ عمل ايه في الريشيو الثالثة دي؟ قال لي x plus y يعني خد الفيرست بلس السكند. خد الفيرست بلس السكند. اقصد بالفيرست بلس السكند يعني ايه؟ من الانتيسيدنت يعني من الانتيسيدنت. يبقى خد هنا ايه؟ antecedent plus antecedent يبقى هاخد تحت ايه؟ consequent plus consequent. 5 plus 4 هيديني كام؟ هيديني 9 وبالتالي الكي دي لازم تطلع كام؟ لازم تطلع 9. كأنه بالظبط قلت ايه؟ زي ما عملت فوق بعمل تحت. طيب نمبر 31 the third proportion of the two numbers 3 and 6. ايه ده؟ ده المرة دي قال لي two numbers وقال لي third proportion. يبقى ده نوع ايه البروبورشن ده؟ برافو عليكم. ده continued proportion. طالما هم 3 quantities بس يبقى ده continued proportion. طب ال continued proportion هتصرف معاه ازاي؟ قال لي ببساطة شديدة جدا انت حضرتك عايز الثيرد proportion. المفروض ان انا كان عندي لو انا بقول في عندي quantity continued proportion كنت بقول ايه؟ A over B equals ال B over C مش كده؟ يعني ال B power 2 equals AC ال B power 2 equals ايه؟ equals AC. مين الثيرد proportion هنا؟ هو السي. لو انا عايز اجيب السي يبقى السي ده ايكوالز ايه؟ ايكوالز بي باور 2 اوفر الاي. ولو عايز اجيب الاي هيبقى ايكوالز بي باور 2 اوفر السي. طب انا عايز مين هنا؟ انا عايز الثيرد يبقى هو ايه؟ بي باور 2 اوفر الاي. طيب مين هنا الاي والبي؟ انا عايز السي. ده مين الاي والبي؟ طبعا الاي هي 3 والبي هي 6 وبالتالي بقت السي اللي انا عايزها ايكوالز ايه بقى؟
قلنا equals b باور 2 over ال a. ال b باور 2 يعني كام؟ يعني 6 باور 2 اللي هو 36 over وال a equals 3. يطلع ناتج عندي كام؟ يطلع ناتج عندي 12. هندور على الإجابة 12. وبكده نبقى وصلنا لآخر الفيديو بتاعنا النهارده إن شاء الله. ده كده الجزء الأولاني. بإذن الله هتابعكم في موضوع الفيديوهات اللي جاي بإذن الله، بحيث إن احنا نغطي تقريبا كل أجزاء المنهج بإذن الله بمنتهى البساطة والسهولة. بس إيه، ربنا يوفقنا كده ونقدر إن احنا ناخد أكبر قدر ممكن من المراجعات. أتمنى لكم بإذن الله في نهاية الفيديو التوفيق، وأشوفكم على خير في الفيديو الجاي إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.